مش كل حاجة نشوفها على النت نجربها، وأي أكلة نشوفها نجربها. النهارده بقى شُفت تجربة عجبتني جدًا، لإن هي غير مكلفة تمامًا، لكن حبيت أجربها لكن النتيجة كانت سيئة جدًا. هنعمل إيه؟ جبت ربع كيلو من الكنافة كانت في الفريزر كده، كان يعني بصراحة متبقيين عندنا، وبدأت بقى إن أنا أقطعها كده بالسكينة لقطع صغيرة. جبت حلة على النار فيها كده لتر من المَيّة وسِبته لحد ما سِخن تمامًا. بعد كده نزلنا بالكنافة وسِبناها كده ما بين دقيقة أو دقيقتين على النار، مش محتاجة إن هي تغلي، يعني يا دوبك إن هي تتحط كده في المَيّة، هتبدأ إن هي تنفش معاكِ وتبقى شبه العجينة. جبت الخلاط ونزلنا على طول بالخليط وفرمناه كويس جدًا لحد ما بقى شبه المهلبية بالشكل ده. في نفس الحلة برضه نزلنا بلتر كامل من الحليب، أو تقدري إن أنتِ تحطي النُص حليب والنُص مَيّة، لكن أنا لمّا حبيت أجربها جربتها بكل دقة زي يا جماعة ما شُفناها تمامًا، أو زي ما شُفتها على النت برضه. فحبيت إن أنا أعملها بلبن صافي، وكان خسارة فيها إن أنا طبعًا أعملها بلبن صافي. فهنعمل إيه، جبنا الخليط اللي إحنا كنا فارمينه، وبدأنا إن أنا أنزل على طول على الحليب، لكن الحلة كانت صغيرة فنقلتهم في حلة كبيرة، وبدأت إن أنا أحط بقى 3 معالق من الكريم جانتيه الخام اللي هو بتاع الحلويات، 3 معالق من النشا، وكمان كوب كامل من السكر على حسب المذاق طبعًا. معلقة صغيرة من الفانيليا ونقلب بقى الخليط. هيقعد بقى كده ما بين 10 ل12 دقيقة على النار لحد ما الخليط يبقى شبه المهلبية بالشكل اللي أنتم شايفينه ده. أهم حاجة إن أنتِ إيدِك فيه على طول لحد علشان ما يبقاش فيه تكتلات. وبعد كده هناخد الخليط ونجيب البايركس بتاعنا، ندهنه بقى بزبدة كده، وبعد كده هننزل بالكمية. هنا الكمية اللي أنا عملتها دي ما شاء الله أخدت كده الاتنين البايركس اللي هو الصغير خالص والوسط. وبعد كده نحط على الوش معلقتين كبار من الزبدة، أي نوع زبدة طبعًا، أهم حاجة يكون الزبدة نوعها حلو، وفي الفرن بقى ونحطها هتاخد وش. هو طبعًا هتبقى شبه كده الرز المعمر وهو بياخد وش كده على النار ويلغلغ كده معاكِ، والشكل صراحة تحفة جدًا. وبعد كده نحطها في الفريزر أو في التلاجة في الرف الأوسط لمدة ساعة إلا ربع، وهنبدأ بقى إن إحنا نقطعها. هنا الريحة كانت خطيرة، لكن الطعم صراحة ما عجبنيش تمامًا. الطعم هنا ما كانش حلو أوي. أتمنى إن أنتم بجد ما تجربوش التجربة دي، لإن أنا شُفتها على النت كتير، ولمّا جيت جربتها كده ما عجبتنيش. هي تاخد ما بين 50 و60%، لكن 100% و70 و80 والكلام ده كله لأ.